أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اهتدى بهديه وسار على سنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم نتكلم على اسم من أسماء الله تعالى ورد في القرآن الكريم، وهو قول الله تعالى: الله نور السماوات والأرض. كلمة النور كلمة عظيمة. لولا النور الذي نور الله به الكون لما استطعنا أن نبصر الأشياء. أنت تراني وأنا أراك، نبصر بأعيننا بدائع خلق الله في السماوات والأرض. لو أذهب الله عنا هذا النور ما أبصرنا شيئا ولا عشنا في الظلمات. لذلك الله سبحانه وتعالى جعل الظلمات والنور في هذه الحياة، فجعل الليل مظلما وجعل النهار مبصرا، أي منيرا ومضيئا. فلو بقي ظلام الليل، لو عشنا حياتنا كلها ظلام في الليل، لما أصبح للمعنى حياة، بل لانعدمت الحياة. لا يمكن أن تستمر الحياة في الظلام. لو طال علينا الليل لانخفضت درجة الحرارة ولتجمدت الأشياء ولانعدمت الحياة. تلاحظون أن في فصل الشتاء حينما يطول الليل تنخفض درجة الحرارة وتتجمد الأشياء، وحينما يقصر الليل في الصيف تشتد درجة الحرارة حتى نكاد نحترق. والله تعالى أشار إلى هذه القضية في القرآن حينما قال: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. لو أن هذا الليل سرمد وتتابع إلى يوم القيامة، من إله غير الله؟ من يرسل أشعة الشمس؟ هل هناك أحد يستطيع أن يغير الليل بالنهار؟ أبدا. أفلا تسمعون؟ ثم قال: قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله
يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. تقلب الليل والنهار آية عظيمة ونحن لا نشعر. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. لماذا؟ لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. هذا النور الحسي الذي نراه. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. نعمة البصر من أعظم النعم عليه. الإنسان الذي لا يبصر، الإنسان الأعمى، حياته كلها ظلام، يفرق بين الناس بأصواته. إذا لم يتكلم الإنسان لم يعرف من هو. أما أنت تبصر هذا فلان وهذا فلان وهذا فلان، هذا لون أزرق وهذا أخضر وهذا أحمر وهذا أبيض. هذه نعمة كبيرة. لو ابتلي الإنسان بفقد البصر بتاعه ينفق كل ماله من أجل أن يرجع بصره، لكن قد ينفق كل هذا المال ولكن لا يستطيع أن يرجع بصره. البصر نعمة منه. كثير من الناس لا يشكرون النعم، يبقى دائما يفكر في الشيء اللي ينقصه مش الشيء اللي عنده. يرى من هو أكثر منه مالا وجاه سلطانا واللي عنده بيت فخم وسيارة وينسى هذه النعم التي ينعم بها. نعمة السمع، نعمة البصر، نعمة الصحة، نعمة العافية، راحة البال، كل هذه الأمور نعم نمرح فيها ونحن لا نشعر. يا إخواني، نعمة البصر نعمة عظيمة. وقد جاء في الأثر عن النبي صلى الله عليه وسلم أن إنسانا عبد الله سبحانه وتعالى عمره كله وهو ساجد راكع لله منقطع للعبادة، فلما توفاه الله ورأى مقامه في الجنة قيل له بما دخلت الجنة؟ قال بعمل. قال بالعمل دعيتها الجنة. فقال الله تعالى للملائكة أوقفوا، فأوقفوا. قال ائتوا بأعمالهم، جاءوا بأعمالهم ووضعوا الميزان. قال اجعلوا أعماله في كفة ونعمة البصر في كفة. فرجحت نعمة البصر، نعمة البصر رجحت على الأعمال. قال اذهبوا به إلى النار. فلما رأى نعمة الله عليه قال يا رب برحمتك وليس بعمل، أدخلوا الجنة برحمتك وليس بعمل. فأدخله الله الجنة. يا إخواني، الجنة لا ندخلها بأعمالنا إنما ندخلها برحمتنا. قال صلى الله عليه وسلم لا يدخل أحدكم الجنة بعمله. قالوا ولا أنت يا رسول الله؟ قال ولا أنا إلا أن يتغمدني الله برحمته. هذه الأعمال فقط هي مفتاح للجنة فقط. أما الجنة ندخلها برحمة الله وبفضل الله وبتوفيقه. أصحاب الجنة ماذا يقولون؟ وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا. لو ما هدانا شرب ووفقنا للعمل الصالح وجينا للمسجد وصلينا كيف ندخل الجنة؟ إذن هذا كله التوفيق من الله.
هناك كثير من الناس في بيوتهم يسمعون الأذان فلا يستجيبون ولا يصلون ولا ينتبهون ولا يذكرون الله ولا يشكرون النعم، فيعيشون في بعد عن الله حتى يأتيهم ملك الموت، فإذا جاءهم ملك الموت قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيه، أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين، أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين، بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. أيها الإخوة، هذا النور الحسي نعمة كبيرة. هناك نور معنوي، هناك نور معنوي. النور المعنوي أن يشرح الله صدرك. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. يعني بعض الأحيان الإنسان يعيش أحيانا يحس بالضيق والحرج وكأن أنفاسه تكاد تنقطع، وإذا به ينشرح صدره ويرتاح ويشعر براحة الله. قال تعالى ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا. بماذا ينشرح صدر الإنسان؟ ينشرح بذكر الله، ينشرح بالإيمان بالله، ينشرح بالعمل الصالح. الإنسان إذا كان بعيد عن الله كالإنسان الميت أو ميت لا يشعر لا يحس. ممكن تشوفه يأكل ويشرب ويتحرك وينال من هذه الشهوات يأخذ منها، لكن لو كان تشوف القلب بتاعه تلقاه قلب ميت لا يشعر لا يحس. يعيش في النعم تاع ربي لكن لا يشكر هذه النعم. يعيش في هذا الوجود الذي خلقه الله لكنه لا يرى وجود الله. المؤمن ينتقل من النعمة إلى المنعم. وأنت تتمتع بهذه النعم تقول الحمد لله يا رب، يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. فينشرح صدرك. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه. ثم قال فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. ثم قال الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات. واحد ميت فأحياه الله وجعل له نور يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. مثل المؤمن والكافر. المؤمن كان ميت فأحياه الله بالنور. واحد كان قلبه غافل لا يرى إلا الدنيا لا يرى إلا الشهوات. شوف غير في هذا الرياض لا يتذكر الموت لا يتذكر يوم الحساب لا يتذكر الجنة ولا النار ولا الصلاة
ولا القرب من الله ولا قراءة القرآن ولا الخشوع ولا الصوم ولا الحج ولا فعل الخير، ميت. ولذلك الله تعالى قال المرة اللي فاتت تكلمنا في الدرس وقلنا يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. حياتنا بماذا؟ بالقرآن، بالاستقامة على أمره، بالاستجابة لما ورد، ثم نحيا. إذا أحياك الله وعرفت قيمة الحياة وعرفت علاش خلقك ربي باللي ما خلقكش على راه خلقك الواحد المهمة خطيرة، وهي أن تعرف الله، أن تعبده، أن تشكره على نعمه، أن تذكره، أن تطيعه، أن تسير على نهجه. حينما تحيا الله تعالى يجعل لك واحد النور تبصر به الطريق، كما السيارة مثلا اللي تمشي في الليل. هل يمكن لسيارة أن تسير في الليل بدون مصابيح بلا ما يكون عندها ضوء؟ احنا نشوف كل سيارة إلا ولها مصباحان في الأمام كي يبصر السائق الطريق. لو كان يعني هذا السائق ما يكونش عنده الضوء لا يمكن أن يسير، وإذا سار وش يسار؟ لا شك أنه يقع، ربما وقع في حفرة ولا في واد ولا اصطدم بشيء آخر، بشجرة، بحائط، لست أدري بماذا يصطدم. علاش؟ راح ماشي في الظلام. حتى الإنسان إذا كان ماشي على قدميه وما عندوش مصباح يمكن أن يسقط ويهوي في حفرة. والله مرة كنا طلبة في الجامعة وكانت أشغال في الجامعة وكان الدرس متأخر في زمن الشتاء حيث تغرب الشمس مبكرا قبل صلاة العشاء. كان واحد طالب زميلنا يمشي خارج من الجامعة ومشي، رأى مكان يعني يظهر له أبيض، فظن أن هذا المكان يعني هو عبارة عن إسمنت، يعني طريق معبد، فوضع رجله فإذا هي بركة من الماء، فوقع يعني وتبللت كل ثيابه وجاء في حالة يرثى له. جاء في حالة يرثى له يعني لأنه لم يكن لديه مصباح وكان المكان مظلم، فوقع في هذه البركة. وكم من حوادث تقع لأناس لأنهم مشوا في الظلمات. لما يمشي الإنسان في الظلمة قد يأتيه وحش مفترس، قد يأتيه لصوص، قد يقع في يعني في واد، قد يقع في حفرة إلى غير ذلك. فلا بد له من ضياء، لا بد له من نور يبصر به الطريق. ولذلك الله تعالى قال أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس. المؤمن في هذه الدنيا عنده منهج، عنده شريعة، فلا يقع في هذه المخالفة. هذا حلال، هذا حرام، هذا يجوز، هذا لا يجوز، لأن عنده ماشي، هو ماشي في الطريق. أي مشكلة تصادفه يسأل نفسه هل يجوز لي أن أتعامل هذا التعامل؟ هل يجوز لي أن يعني أجري هذه الصفقة؟ هل يجوز لي أن أنظر هذه النظرة؟ هل يجوز لي أن أتكلم هذه الكلمة؟ هل يجوز لي أن أسمع هذا الكلام؟ شيء إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هل يجوز لي أخذ هذا المال أم لا؟ يجوز لي ولا ما يجوز لي؟ دائما يسأل نفسه، عنده كتالوج يتبع فيه.
منهاج من الله. ولذلك الله تعالى سمى كتابه نور. كتاب الله نور، وسنة الرسول نور، بل الرسول صلى الله عليه وسلم نور. حتى بعض الناس يعني احنا مثلا نشوف انسان عالم جليل تقول والله يا العالم ما شاء الله منور، أليس كذلك؟ ترى النور في وجهه. والرسول صلى الله عليه وسلم كان أجمل الناس، كان أجمل الخلق، وكان وجهه كالقمر ليلة البدر عليه الصلاة والسلام. إذن هذا النور اللي أكرمنا ربي به، النور المعنوي، يحس به الإنسان في قلبه المؤمن. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. حينما تلجأ إلى الله وتذكر ربي تحس بواحد الطمأنينة، تكون في واحد الظلمة، في واحد الضيق، في واحد الشدة، والظن باللي خلاص الدنيا انتهت، تروح تقرأ سورة من القرآن، تتوضأ، تسجد لله، وإذا بهذا الظلام ينقشع وتحس بواحد النور في صدرك، واحد الانشراح في قلبك. هذا الشيء يا إخوان ما يجيش من كثرة المال ولا كثرة المتاع، إنما يأتي بالإيمان، إنما يأتي بالطاعة، إنما يأتي بالاستقامة. الله تعالى يقول لنا يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور. بمعنى كيف تتقي ربك، يبين لك الطريق. ممكن تكون رايح في طريق غير صحيح يلهمك الاستقامة، يقول لك لا ما تمشيش فيها، يعطلك على هذا الطريق. تكون رايح تدير صفقة فيها شبهة فيها حرام يعطلك، وربما سبحان الله يعني يخسف خسارة كبيرة، وبعد حين تشوف باللي هذا هو الطريق اللي لازم تمشي. ربما حرمك فأعطاك، حرمك رزق تاع الدنيا سأعطاك راحة البال. كثير من الناس كان راح ماشي في صفقة مع واحد، زوج شركاء، والصفقة فيها شبهة، وبعد واحد منهم قال خبر مع راسه وقال والله هذا الشيء فيه شبهة ما يجوز، ما نمشيش مع هذا الإنسان. راح صاحبه قال له أنا ما نمشيش، الآخر مشى وربح مال وفير، ومن بعد في الطريق يكتشف أمره، ممكن تجارة فيها حرام وفيها كذا وفيها غش وفيها كذا، فيصادر كل ماله، المال قاعد اللي يربحه يدوه له ويزيد يحطهم في السجن، والآخر يبدأ يحمد في ربي يقول الحمد لله يا رب، لو كان مشيت معه وكان راني فقدت كل المال تاعي، ولو كان راني فقدت كذلك حريتي وراني في السجن. هكذا المؤمن قد يصرف عنه بعض الأمور تاع الدنيا، ماشي ما يحبلوش الخير، إنما حبا له يصرف عن هذه الأمور لكي يدخله جنته. لذلك إذا اتقيت الله ربي يشرح لك صدرك ويصرف عليك كثير من المصائب، وقد صرف عنك الغنى، لأن ربما لو كان يغنيك تنساه. يا أخي تعرفوا القصة اللي وردت في القرآن، ومنهم من عاهد الله لئن آتانا الله من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين، فلما آتاهم من فضله بخلوا به. هذا رجل يأتي للنبي صلى الله عليه وسلم، وكان من المواظبين على الصلوات في المسجد، ومن الملازمين لحلق الذكر. قال ادعو الله أن يغنينا.
قال قليل يكفيك خير من كثير يلهيك. قال ادعو الله أن يغنيني، قال قليل يكفيك خير من كثير يلهيك. رواه المعصعير. قال ادعو الله أن يغنيني، قال قليل يكفيك خير من كثير يلهيك. فلما ألح عليه قال اللهم اغني فلان، ففتح الله عليه أبواب الرزق، وابدأ شاة 2 3 10 100 ألف، ثم الأبقار والجمال، يعني حتى أصبحت الأنعام اللي عنده تملأ واد. أول شيء بدأ يتعطل عن بعض الصلوات، ثم تعطل عن كل الصلوات وبدأ يحضر الجمعة، ثم انشغل عن صلاة الجمعة حتى الجمعة ولا ما يحضر، ثم دار الحول. بعث إليه النبي صلى الله عليه وسلم عامل الزكاة باش يجيب منه الزكاة، ما حبش يؤدي الزكاة تاع المال، فكفر بالله والعياذ بالله. ألهاه ماله عن الصلاة، شغله عن ذكر الله، لم يؤدي زكاة ماله، فخسر كل شيء. يموت يترك المال ويحاسب عليه يوم القيامة ويذهب إلى نار جهنم. شيء بعض الأحيان قد يكون الغنى فتنة، إنما أموالكم وأولادكم فتنة. إذا لم يكن للإنسان إيمان يعصمه من الزلل، الله تعالى يقول من حكمته، يقول ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض. كن يعطينا كل شيء في الدنيا يعني رضا، إلا إن الإنسان لا يبغى. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض، ولكن ينزل بقدر ما يشاء، إنه بعباده خبير بصير. هو خبير بصير به. على بالك الإنسان ضعيف، بل الإنسان يجهل، كلا إن الإنسان لا يطغى، لذلك ينزل علينا الرزق بقدر، ماشي بخلا، هو غني وكريم، لكن رحمة وحكمة بنا حتى لا ننحرف. لذلك النور إذا أعطاك ربي هذا النور في قلبك في صدرك، هذا النور تعيش به راضي. إذا كنت فقير تعيش راضي بالشيء اللي أعطاك، وتعرف باللي الحكمة في هذه المعيشة غير. إذا كنت مريض تعرف باللي الحكمة في هذا المرض اللي أعطاه لك. إذا صبرت كان مطيئك إلى الجنة. إذا ضيق عليك في شيء تعرف باللي هذا التضييق فيه رحمة. كما الطبيب اللي يمنع على المريض بعض المأكولات، ما تأكلش هذيك وما تأكلش هذيك وما تأكلش، ويلتزم. صح المريض يلتزم ولا ما يلتزم؟ خاطر صحته راهي في الله. يقولوا ما تاكلش الملح وما تاكلش السكر وما تديرش الزيت وما تديرش. هذا الطبيب يعني كي راه يقول لك هل راه حب له المضره ولا الخير؟ يا اخي نحب له الخير. ومن بعد لما ينعم بصحته وتولي العافيه تاعو يولي يشكر في هذاك الطبيب، يقول له بارك الله، لولا اني اخذت بنصيحتك كان ربي كله توفيت ولا راه المرض تاعي تفاقم وراني عشت في آلام لا تحتمل. لذلك الله سبحانه وتعالى أرحم بنا من الأم بولدها، وأرحم بنا من الطبيب بالمريض. لذلك قد يضيق علينا في بعض الأمور رحمة. شيء ما أنت يكون عندك هذا النور تعيش دائما مرتاح راضيا بما قسم الله.
راض بمواهبك، راض برزقك، راض بزوجتك، بأولادك، بما أعطاك الله سبحانه وتعالى. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. تعيش كذلك واحد الراحة أنك ما تحسدش الناس، ما كاش في قلبك حسد ولا حقد لأحد، لأنك راك عارف باللي هذا اللي قسم الأرزاق وقسم المواهب حكيم عليم خبير رحيم متصف بصفات الجلال والجمال والكمال. شايف؟ علاش لازمنا نتعلموا يا جماعة؟ كي نتعلموا نلقاو راحتنا ونلقاو سعادتنا ونعيشوا على بينة من أمرنا، وما نبقاوش نقولوا لو كانوا فإن لو تفتح عمل الشيطان. ارضى بما قسم الله لك تكون أغنى الناس. إذا أردت أن تكون أغنى الناس فارضى بما قسم الله لك، والله تكون أغنى الناس. كم من إنسان يملك الملايير وهو فقير في قلبه. هل من مزيد؟ هل من مزيد؟ هل من مزيد؟ لو سألته يقول لك مانيش مليح. عايش في قصر يقول لك مانيش مليح. عنده سيارة فخمة مانيش مليح. عنده يعني سندات في البنوك مانيش مليح. معذب في الدنيا. فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم، إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. لأن ربما هذه الأموال عبدها من دونه، ما صدق ولا أدى زكاة ماله ولا أحسن إلى الفقير والمسكين. بينما ربما تلقى إنسان واحد آخر فقير عايش في بيت صغير وكذا، وفي ذلك من العيش لو سألته يقول لك الحمد لله مستورة والحمد لله وهذه في نعمة ربي بقي لي الصحة وبقي لي الأولاد وكذا وكذا، وتلقاه ما شاء الله وفرحان مع أولاده ويأكل الخبز والحليب وفرحان وقانع بالشلة الآخر. أما الآخر يعني لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولم وليت منهم فرارا. وإحناش يقولوا البركة، قل فلان إنسان مبارك، ممكن تلقاه بسيط فقير، ولكن ربي بسط له البركة في حياته في أولاده في رزقه في عمله في بيته، وناخذ نزعت منه البركة. نسأل الله أن يبارك في أموالنا وفي أموال أهلنا في أولادنا في أزواجنا، يكون عندنا القناعة نعيش. يعني مشكلتنا الآن الناس يجمع المرض بتاع العصر اللي احنا عايشينه هو القلق. الناس عايشين مقلقة. علاش مقلقة؟ لأننا بعيدة عن الله. راهم بعاد على رب العالمين. عايش غير الدنيا هذه وكأنها كل شيء. يا جماعة احنا ما عابر سبيل وخلاص. ما لولي الدنيا إلا كراكب كما قال النبي استظل بظل شجرة ثم راح وتركها. واحد ماشي في الطريق لقى شجرة فيها البر، ارتاح ساعة رقد وبعد كمل الطريق. هكذا الدنيا والله هكذا. يعني انت تكون تحت الشجرة راح تبني دمها وتدير التاويل شيء ترقد، لأنك كاش ما عندك ماء لا تاكلها ولا تشربه ولا تصلي صلاتك وتكمل الطريق. صح ولا لا؟ يعني تعرف باللي راه المقام نتاعك هنا راه مؤقت، راه كاره كالراي في الدنيا كاع رانا كالراي. صح ولا لا؟ افرض عندك بيت يا سيدي فيه 200 ولا 300 متر وفيه كل شيء، راح تخلد فيه؟ لا بد ان تفارقه فيه وتخليه. صح ولا لا؟ عندك زوجة تخليها، عندك ولاد تخليها، ما خممواش تدي معك الكبر تاعك باش تلقى ولاد. يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم. كي نعرفوا كل في الحياه ما نحزنوش عليها، ما نبقاوش نديروا الحسابات بزاف، كل شيء يفوت، كل شيء ينقضي. اذا جاك الخير مرحبا تشكر يا ربي، اكرمنا ولا تهنا واعطنا ولا تحرمنا وزدنا ولا تنقصنا واثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا اللهم عننا. ابتلاك الله بشر المصيبه تضيق عليك، هذا خير لك باش يكفر عليك الذنوب. ربما غلطت غلطان وضرت يعني انحرفت، ربما عصيت معاصي، ربي يحب لك الخير باش يطهرك في الدنيا
خاطر لو كان ما سبب لكش هذيك المصائب ما رجعت إليه، ما ترجعش هذيك المصائب تخليك ترجع وتجي للمسجد وتصلي صلاة وتخضع إلى الله وتدعو الله سبحانه وتعالى، أليس كذلك؟ فنعمة الله قال وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. قال وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة. قال بعض العلماء النعم الظاهرة هي لغيرنا، والنعم الباطنة هي المصائب، هي في ظاهرها مصيبة مؤلمة بصح هي نعمة، كما الطبيب اللي يفتح المريض باش ينحي له ورم خبيث في بطنه، عنده حبة لازم ينحيها، لو كان ما ينحيش هذيك الحبة الإنسان يهلك ويموت. عنده حبة لازم ينحيها، طيب واش لازم يفتح له بطنه، لازم تخدير، لازم فيها يعني مغامرة ربما مات الإنسان حتى تأثير التخدير، وفيه الدم يسيل وفيه معاناة وأيام في المستشفى وخوف وقلق يرحمك الله. لكن المريض يرضى بهذا ولا لا؟ يرضى بهذا العمل اللي فيها آلام وفيها شدة. علاش؟ لأنه يعرف أن العافية تاعو الصحة تاعو راهي في هذا العمل، لازم يدير هذه العملية وإلا حياته معرضة للخطر. يتحمل الآلام المؤقتة باش يتفادى الآلام المستمرة والموت المتيقن. صح؟ هكذا رب العالمين قال إن تابوا إلي فأنا حبيبهم وإن لم يتوبوا إلي فأنا طبيبهم. في الحديث القدسي أبتليهم بالمصائب لأطهرهم من المعايب. أبتليهم بالمصائب لأطهرهم من المعايب، يعني يبتليك بالمصائب باش يطهرك من واحد العيوب ويطهرك من واحد الذنوب اللي ارتكبتها حتى تلقى الله وليس عليك خطيئة. لذلك تشوف كثير من الناس الصالحين ابتلاهم، كاين اللي بالفقر، كاين اللي بالمرض، حتى أنبياء عليهم الصلاة والسلام باش يرفع مقامهم. أنبياء معصومون من الخطأ ومن الذنوب، لكن هم قدوة لله. ربي ابتلاهم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر. زيد سيدنا يونس عليه السلام، تعرفوا القصة تاعه، والذنون ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. هذا النبي الكريم سيدنا يونس كان عنده نور في قلبه، دعا قومه إلى الله مدة من الزمن هو يدعوه ما استجابوش. فجاء وقت من أوقات وين يأس من الإيمان تاعهم، قالوا الله هذا القوم لا خير فيهم، وخرج من بلاده وذهب إلى شاطئ البحر ينتظر سفينة تنقله إلى مكان آخر، فوجد قوما يركبون سفينة ركب معه، ولما سارت السفينة في عرض البحر هاجت الأمواج وبدأت السفينة تغرق، وكان الحل هو أن لابد أن ينزل واحد من ركاب السفينة وإلا غرقت السفينة وراحوا ماتوا. فالأفضل يروح واحد خير ما يروح المجموعة. قالوا نديروا القرعة، فساهم فكان من المحل. ساهم أي السهم، كل واحد والسهم تاعه. ساهم يعني دار القرعة. واحنا بعض الأحيان نغلط في هذه الكلمة نقول ساهم فلان بماله، نقولوا أسهم بماله يعني شارك. أما ساهم معناتها أقرع، دار القرعة. داروا القرعة
كل خطرة يديروا القرعة إنه يجي في سيدنا يونس عليه السلام، كل خطرة تجي القرعة فيه، فكان لابد من الاستجابة للأمر الواقع، فرمى نفسه في البحر، نزل من السفينة، وبمجرد ما نزل من السفينة جاءه حوت عظيم، الذي يسموه الحوت الأزرق، فيها 10 الأطنان، تبتلع إنسان دون أن تكسر عظامه ودون أن تهشم عظمه. كاين حوتة تبلع إنسان كما خلقوا ربي بلا ما تكسر له عظامه، بلا ما تخيل مصيبة كبيرة. ما من شيء، ما من مصيبة أعظم من هذه المصيبة. وأنت لاباس عليك تحتسب روحك في ظلمات الثلاث، ظلمة الليل وظلمة البحر وظلمة بطن الحوت، لا إله إلا الله. بمن يتصل؟ رجال المطافئ، يدير رقم 14، بالشرطة رقم 17. من يسمعه؟ قولوا له رب سبحانه وتعالى، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. تقول ذاك المصيبة أول ما وقع لي حد ولا شد التليفون، يا ابني، يا أخويا، يا بابا، صح ولا لا؟ أما سيدنا يونس عليه السلام اتصل بالخط المباشر برب العالمين. من يسمعه في هذه الظلمة؟ من يراه في هذه الظلمة؟ إلا الله. ماذا قال؟ نطق بكلمة التوحيد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت كلمة التوحيد فيها نور، الله نور السماوات والأرض. سبحانك تنزيه الله من النقص ووصفه بصفات الكمال. إني كنت من الظالمين. يا رب هذه المصيبة ما جاتني إلا لأنني خالفت أمرك. شايف في الكلمة دائما كي تجيك مصيبة قل هذه الكلمات الثلاث: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الظلم وكذلك ننجي المؤمنين. القرآن يعني كي يحكي لنا هذه القصص ماشي باش قال نبقاو نحكيو فيها. وقع سيدنا يونس، يوقع لك أنت كمان. والله مرة كنت ماشي في طريق جبل بالسيارة، في غفلة في بن عرج العجلة واحدة تاع السيارة طاحت في الهاوية فانقلبت به السيارة. أنا عشت، انقلبت بي السيارة فألهمني الله تعالى إلى هذه الكلمة دون أن أشعر. قلت: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. والله يا أخي، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. تقلبت السيارة، تقلبت وجات على العجلة تاعها وأنا في المقود. كانوا معي 2 بنات صغار، بنت أختي وواحدة بنت خالتي، بنات صغار. واحدة خرجت من النافذة ولم تصب بسوء، والأخرى بقيت في مكانها.
كل من يرى السيارة يقول لا، الموت أكيد. لكن خرجنا في 3 نمشي على أقدامنا دون أن نوصل لسوء. هذه نحكيها لكم وقعت. ليش قال ربي وكذلك ننجي المؤمنين؟ يكون عندك هذا النور تاع الإيمان وتذكر ربي ما يخليكش. وكذلك ننجي المؤمنين. بصح فرعون قالها ولا ما قالهاش في الشدة؟ فلما أدركه الغرق قال آمنت بالذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. واش قال ربي؟ اعتذر الآن وقد كفرت من قبل وكنت من المفسدين فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. بمعنى أن المؤمن حينما يتعرف إلى الله في الرخاء يعرفه في الشدة، كما جاء في الحديث تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. أتعرف له في الإنسان يكون معك في الشدة. إذا فهمنا الموقف علاه يختلف بين لجوء سيدنا يونس إلى الله واستجابة الله لدعائه ولجوء فرعون وعدم استجابة الله لفرعون، لأن فرعون ما آمن به. قال أنا ربكم الأعلى. هذا اللي اشتدت عليه الأمور باش عرفه. لذلك هذه قاعدة في التوحيد، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة. يكون عندك النور، هذا النور عند المصائب، عند الضيق، عند الشدائد ينور لك بصيرتك. جاءتك مصيبة ماذا تقول؟ تكفر؟ تتسخر؟ تقول كلام لا يرضي الله؟ ماذا تقول؟ المؤمن ماذا يقول؟ إنا لله وإنا إليه راجعون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة ماذا قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. كلنا أموالنا، أنفسنا، أزواجنا، أولادنا، بيوتنا، كل ما نملك لله. نحن لا نملك شيء، والله لا نملك شيء. نفسك اللي في بين جنبك ما تملكش. قادر في أي لحظة الإنسان يفقد حياته دون سابق إلا نقطة من الدم تتجمد في دماغك رحمة الله، قد يشل نصفه، قد يفقد سمع، قد يفقد بصر، قد يفقد النطق. نحن تحت ألطاف الله أيها الإخوة، والله رانا تحت اللطف التعالى. لذلك المؤمن كي يكون ربي منور له قلبه ويعيش في وحدة الراحة، لو وزعت على أهل الأرض لوسعتها. يعني لازم الإنسان يكون راضي بالشيء اللي أعطاه الله تعالى. يقول الله نور السماوات والأرض. هذا النور من الله. الكهرباء نعمة من الله اخترعها الإنسان، فأصبحنا في الليل نستضيء به. لو ذهب التيار الكهربائي الآن لشعرنا بالضيق، أليس كذلك؟ قولوا بالحلوش لكن الله أكرمنا بهذا النور، النور الحسي الملموس، نور الشمس، القمر، النجوم. نور السماوات والأرض، هذا النور الحسي. النور المعنوي، الله نور الكون بإنزال القرآن.
فلو أن الإنسان بقي هكذا دون توجيه إلهي، بلا ما يجيه الرسل، بلا ما ينزلوا الكتب، يمكن يصير عايش كسائر الحيوان. لكن الله كرم هذا الإنسان، يجمع. نصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أكثر من الصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. لولا أن الله أرسل إلينا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأنزل عليه القرآن، كيف تكون حياته؟ وكرنا كما باقي المخلوقات كالأنعام. ربي قال والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. يأكل ويشرب ويتمتع، ولكن مصيره إلى جهنم، شقاء في الدنيا والآخرة. فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى، ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة معيشة الضيق والشدة. منو عنده المال؟ تلقى بزاف من الكفار يلجؤون إلى الانتحار، يروح ينتحر خاطش ما عندوش مولى، ما عندوش إله يعبده، يرجع إليه. الله ولي الذين آمنوا تخرجهم من الظلمات، ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. أنت كتشد تزير عليك الأمور إلى من ترجع إلى الله تؤمن به فيفرج الله كربك ويشرح صدرك. الله نور السماوات والأرض. هذا النور المعنوي كذلك اللي تحس به، الصراط المستقيم اللي هداك ربي ليه هو نور. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. المشكاة هي القوة اللي في الحائط كما رانا نشوفوا. أنا راهي في السقف، كاين اللي في الحائط، القوة في الحائط. المشكاة هي القوة كفرة، فيها مصباح. المصباح فيه زجاجة، صح ولا لا؟ الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية. زمان يعني كانوا يشعلوا بالزيت، صح ولا لا؟ الزيت يحطوا خيط في الزيت والزيت يطلع مع الخيط ويشعلوه هذاك القنديل وراه شاعل، والزيت هذاك راه ينقص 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 حتى ينتهي، ويزيدوا الزيت ويزيدوا الخيط وهكذا. الآن اكتشف الإنسان الكهرباء واللي هي معظمها ناتجة كذلك عن محركات اللي شغلوها بالزيوت، شغلوها بالمازوت وبالبنزين والوقود، الطاقة اللي جابها ربنا. فرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. النار التي نستضيء بها ونستدفئ بها ونطهي عليها، نطيب عليها المأكولات بتاعتها، نعمة منها. أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم سبحان ربي العظيم. يا إخوان، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة وهي الزيتونة، زيتونة لا شرقية ولا غربية. لا شرقية ولا غربية بمعنى أن الشمس لا تغيب عنها طوال النهار. في الصباح تصيبها أشعة الشمس، في منتصف النهار تصيبها أشعة الشمس، في المساء تصيبها أشعة الشمس. خاطرش كاين اللي زيتونة تصيبها ممكن أشعة الشمس صباحا دون أن تدركها مساء. أما هذه شجرة معرضة لأشعة الشمس طوال النهار. وقد أثبت علماء الزراعة أن أصفى أنواع الزيت وأحسن أنواع الزيت هي ما كانت معرضة للشمس طول النهار. ولذلك تجد أن أحسن الزيوت
هي البيوت اللي تكون في أعالي الجبال، لأن في أعالي الجبال لا تغيب عنها الشمس طوال النهار، أليس كذلك؟ صح؟ وتسيب الزيت يقول لك هذا تاع الجبال الفلانية وتاع الجبال الفلانية وتاع الجبال الفلانية، وهذه تاع جيجل وهذه تاع بجاية وهذه تاع أولاس وهذه تاع كذا وهذه تاع يعني جبال الغرب في نواحي السيل إلى غير ذلك. هذه أمثلة يضربها الله تعالى لازم لكي باش نعرفوا الأمور. قال شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار. الزيت بتاعها وحده يكاد يضيء من شدة لمعانه ولو لم تمسسه نار. ثم قال نور على نور، نور الزيت ونور المصباح يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم، ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. قال يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، أي قلب المؤمن الصافي الطاهر حينما تدبر في الكون وآمن بالله لما يسمع القرآن قلبه على الفطرة يكاد يضيء، ولكن زاد له ربي واحد النور وهو نور القرآن. شايف؟ نور على نور. فهمنا واش معنى نور على نور؟ نور الفطرة زائد نور الهداية والاتباع للقرآن. فيكون عندك نورين، نور على نور. عندك نور انت زايد به بالفطرة، كي خلقك ربي خلقك مؤمن، يولد المولود على الفطرة. الولد الصغير حينما يولد على الفطرة، ما يعرفش الحيلة، ما يعرفش الكذب، ما يعرف حتى ولد، صح ولا؟ صفحة بيضاء. وش يفسد المجتمع؟ فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. يجي يشوف التلفزيون، يشوف الشياطين وشوف الانترنت وشوف ذيك وشوف ذيك، يبدا يشوف الامور دي تحرف له الفطره تاعه. بصح لو كان يعيش في مجتمع صافي يقول لك موحد لا يعصي، انما هذه الحياه تفتن بشهواتها بفتنها. اذا نور على نور، نور الفطرة وزايد نور الوحي والقرآن. ثم قال يهدي الله لنوره من يشاء. هذا النور مبسوط لك إذا حبيت تهتديه وقدام. يهدي الله لنوره من يشاء. هنا من عند كثير من المفسرين رجع للإنسان، من يشاء، أنت الذي تشاء. ربي ما يحبلش الشر أبدا، ولا يرضى لعباده الكفر، وإن تشكروا يرضى الله، إن تكفروا فإن الله غني عنكم. إذا كفرت ربي ما تضروش بالكفر، وإن تشكروا يرضى الله. سبحان الله، يرضى ربي الشكر، يحب لنا الشكر ويحب لنا دخول الجنة. وإلا علاش أرسل المرسلين؟ لو كان قدر علينا الرحول النار ما يبعثش المرسل، صح ولا؟ ما ننساش الكتب. حبنا باش نروحوا للجنة أرسل الرسل، بصح خلانا حرية الاختيار، صح؟ حول الإنسان مكرر، ما كلفش نديك تدخلك الجنة بس لا، إن هديناه السبيل إما شاكرا وإما الجنة اللي تدخلها بحرية اختيار. يهدي الله لنوره، فهمنا من يشاء، يعني من أراد الهداية هداه الله، ومشيئة العبد تدخل تحت مشيئة الله. قال تعالى إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. واحد إنسان ناصح أمين واقف في الطريق وانت تحوس توصل لواحد البلاد فيها خير كبير
فيها الراحة، فيها مال وفير، فيها فنادق، فيها جنات، فيها كحواس، فيها كل ما تشتهي الأنفس. صرت إنسان واقف في الطريق يرحم مال ديك البلاد الفلانية وما يقدر صادق، قال لك هاي صدقته ومشيت ووصلت للمراد بتاعك. يجي واحد آخر في قلبه مرض يشك، هو هذا يلعب بيا، مش هذا هو، فهم الأول مش يدفع حتى يزرعوه في الهوية شيء. لذلك الإنسان لازم يتبع الحق. ربما يكون طريق تاع الحق واحد فيه صح أو فيه الشوك، الآخر طريق قريبة سهل أطلقها في الوقت، بس هذه الطريق فيها فلا اقتحم العقبة. لازم عندك تربو لازم يكون عندك تربو باش تكون. فلا اقتحم العقبة وما أدراك من عقبة فك رقبة. تلقى إنسان مصاب مهموم قال لك عندي مصيبة